قبل أي علاقة، اعرف مكانك جيداً فيها ولا تفكر في تجاوزه. لا ترفع سقف توقعاتك ولا تفرط في شعورك. خلقت عظيماً عزيزاً رائعاً، لا أحد يشبهك. إياك أن تحاول جذب انتباه أحد أو أن تقلل من نفسك بالدخول في منافسة مع غيرك لكسب وده. لا يهم روعة البدايات، فالعبرة دائماً في النهايات.